اونطوميو لا بارتي اللي عندها علاقة بلو ديبريديزم. غنجبدو لونسومبل دو كور حيت باقي منحكيش لكم البارتي ديال لي جا ليك، داكشي علاش اونطامي معكم دابا البليون جلوبال ديال ديبريديزم. ونقد غير هذا يلا باش نبداو اللايف بكري. بون ديبريديزم قلنا ديبريديزم ça veut dire H l'étude de la transmission تبقوا معايا حاجه بحاجه de caractères héréditaires. De la transmission de deux caractères héréditaires. Donc دابا داكشي اللي اونطاميناه في المونو هيبريديزم خاصنا نابليكيوه في الديبريديزم. يعني هذاك لو كا ديال لا دومينونس ابسولو جال ليتا لي او سيكس كو دومينونس يقدروا يكونوا في الديبريديزم. سي كلير. دونك انا غناخذوا داكشي المنظور العام، يعني لي كان اللي كتقراوهم ولا غتلقاوهم في التمارين، ومن بعد في البريباراسيون غنحاولوا اونطاميو لي كان لي بلو ديفيسيل، يعني اللي غتلقاو فيه واحد الكومبليكاسيون باغ لا سويت. دونك اسيدي شنو هما هاد لي كا؟ عندكم دو كا. لو كا الاول كنعتبروه لو كا دي جين. كيفاش دايرين هاد لي جين انديبوندون؟ كيفاش انديبوندون؟ ناخدو لو كا ديال لي جين انديبوندون، وغناخدو لو كا الثاني ديال لو كا ديال لي جين كي سون ليي. كما كيبان لكم كاينين دو كا، يعني اما لي جين يكونوا انديبوندون او بيان ليي. كيفاش كنديروا لا ريبريزونطاسيون؟ عندك لي جين انديبوندون، يعني مثلا غنعطيكم دو زاليل، غيكون مثلا انديبوندون. سمحوا لي نحيد سينونس حيت غيبقى لونطا هذا صافي. دونك لي جين انديبوندون كيفاش كنديروا لا ريبريزونطاسيون؟ كتكون غران تا غران بي غران تا غران بي. لا كانوا لي دو زاليل سون هوموزيغوت، ولكن كتبان لي انديبوندون. دونك انا غنمسح هاد الوسطانيه، هادي هي انديبوندون. شوف لي دو زاليل ils sont séparés ماشي ملاصقين مع بعضياتهم. الوغ من كنقولوا لي جين لي غادي هكا غدير لهم بحالها غران تا غران بي غران تا غران بي. هادي سو سون لي جين كي سون لي ملاصقين مع بعضياتهم. الوغ هنا انديبوندون. ما فهمتش هاد القضيه ديال انديبوندون لي اسيدي. ها هي لا كاريوتيب. داكوغ عندي دي كروموزوم هنايا ainsi de suite كاينين بليزيور، وعندي هنا دي كروموزوم سيكسويل اكس اي ou bien اكس اكس. دابا سيبوزون الكاركتير الاول اللي غنديرو ليه ليتود كاين في الكروموزوم نيميرو 1 كاين في هاد البلاصه، ولو كروموزوم مثلا ريسبونسابل فواحد الكاركتير ثاني كاين في هاد البلاصه، الكروموزوم نيميرو مثلا 6 يكون في هاد البلاصه. دابا هاد لو جين وهاد لو جين واش انديبوندون ولا لي؟ غالبا غيكونوا انديبوندون حيت هذا كاين هنا والاخر كاين هنايا. نجي عاد ثاني حاله اخرى، قلت لكم الكاركتير فلان فلان كاين في لو جين نيميرو 3 في هذا، وقلت لكم الكاركتير الثاني كاين في نفس لو جين اللي هو نيميرو 3 كاين في هاد البلاصه. واش هاد لي جين كيفاش غيكونوا لي حيت كاينين سور لو ميم كروموزوم. هادو دي زيكزارسيس قليل اللي كيقول لك راه كاين في كروموزوم كذا وكروموزوم كذا. انت خاصك تعرف لي بروبورسيون ديال كل وحده، وهذا هو الفرق ما بين جين انديبوندون لي انديبوندون كيكونوا مفرقين، جي كيكونوا مجموعين. وماشي كنقول لك لي او 6 لي او 6 حاجه اخرى بوحدها. دونك نحيد هادو ونجيو لي كان اللي غنديروا لهم ليتويد. نبداو بلي جين انديبوندون اللي ديجا خدمت معاكم. اسيدي اول حاجه الكروازمون كيفاش كيكون؟ نحيد هذاك جين لي ونشرحوا انديبوندون عاد باش نرجعوا لها. انديبوندون في الاول كيكون الكروازمون لو بروميير كا كيعطيك اسيدي واحد الكروازمون اونتر دو بارون دو راس بور بي 1 نكروازيها مع بي 2. اش كتعطيك استاذ؟ كتعطيك واحد اف 1 غالبا كتكون 100% هوموجين، كتشبه لان دي بارون غالبا لي بارون دومينون بيان سور. من بعد اش كيقول لك؟ كيقول لك اون فا كروازي اف 1 افيك اف 1، يعني لا كروازمون اونتر لا ديسوندونس ديال اف 1 مع لو فيميل ما بيناتهم. لا كانت دي بلونت كنسميوها اوتو فيكونداسيون، ما كانوش دي بلونت كانوا مثلا دي زانيمو ولا شي حاجه كنسميه كروازمون عادي. اش خاصو يعطينا في لي ريزولطا؟ كيعطيك بحال هكا، كيعطيك رقم كبير مثلا نعطيك هنايا 590 وكيعطيك هنا 110 وهنا كيعطيك 100 وهنا كيعطيك 50. شوف لا ريبريزونطاسيون ديال لي نيميرو كيف دايره.
هذا كيبان ليا هو اللي كبير غالبا غيكون بارونتال دومينو، هذا غيبان ليا هو الصغير غيكون بارونتال ريسيسيف، وهاد الجوج كيبان لينا جدود يعني جداد. اش غنسميهم هادو غنسميهم لي غوكومبيني، يعني شي حاجه يلاه تصايبات. وديجا شرحنا شنو هي غوكومبيني. غوكومبيني يعني مثلا كانت هذا غوج وليس وهذا فيرت وغيدي، يعني غوج وليس بارونتال، فيرت وغيدي بارونتال. هنايا مثلا في ريسيسيف غيعطينا غوج وغيدي، يعني شي حاجه جديده ما كانتش. انت ما كتشوف هاد لي بروبورسيون ديما رقم كبير جوج كيتشابهوا واحد صغير، هذا il correspond aux proportions qui sont h 9 sur 16 3 sur 16 3 sur 16 1 sur 16. يعني هادو هما لي بروبورسيون ديال لي جين كي سون انديبوندون. وما كنقول لك 1 sur 16 3 sur 16. شوف 9 هي 950 شي هذا كبيره، 3 كيتشابهوا وهذه هي اللي صغيره فيهم. دونك من يعطيك بحال هاد لي بروبورسيون عرف بان لي جين سون انديبوندون. ولي شي كي دو كروازمون خاصها تكون فيه 16 كاز، وخاصو يخرجوا لك 9 دومينو 3 غوكومبيني 3 غوكومبيني وواحد ريسيسيف. هذا لو بروميير كا. نجيو دابا لدوزيام كا. دوزيام كا من كنكروازيو سيدي P1 افيك P2 وكيعطيوني عاوتاني F1 100% هوموجين. شوف معايا اش غندير دابا. غنهز سيدي هاد F1 ما غنكروازيهاش مع F1، غنكروازيها مع P0، وهاد الكروازمون سميناه تيست كروس او بيان كنسميوه لو باك كروس. سي كلير. شنو هو التيست كروس او بيان الباك كروس؟ كاينين سميات اخرين، كاين كروازمون كونترول هو التيست كروس، ريترو كروازمون هو لو كروازمون روتور اللي هو الباك كروس. لو رول ديالهم بجوجهم اي لا ديتيرميناسيون سي لي جين سون انديبوندون او ليي. هادشي في الديبريديس. لو رول ديال التيست كروس او بيان الباك كروس هو لا ديتيرميناسيون ديال سي لي جين سون ليي ولا انديبوندون. نقراو على هاد لانفورماسيون هنايا بالنسبه لو باك كروس او بيان لو تيست كروس. هادي دون بار. صافي. دابا غندير لكم غتقول لي شنو هو الفرق ما بين التيست والباك. الباك كروس كنكروازيو ان دي F1 افيك لان دي بارون. مثلا انا عندي P1 P2 هذا هو الريسيسيف، انا غندير لك هنايا جوج، هذا غنسميه دابا اش الباك كروس، يعني كروازمون روتو كروازينا F1 افيك لان دي بارون. الا جيت قلت لك هنايا P0 يعني كروازينا F1 افيك واحد لانديفيدو دوبل ريسيسيف، وغالبا كيشبه لواحد لي بارون ولكن ماشي بارونتال، ماشي كيكون ديال لي بارون، كيكون واحد الياتوار. صافي. دونك راه من لو ميم اسبي عندهم بحال P2 بحال P0، يعني لو رول ديالهم راه الي لو ميم. سي كلير. دونك اسيدي في لا ريبارتيسيون ديال هادي اش كيعطيني مثلا 245. انا كنعطيكم غير دي فالور الياتوار، يعني يقدر يكون شي واحد هنا. شوف غير ليكزومبل، عطاتني 235 250 240. اش كيبان لكم؟ كيبان لك هادو كاملين تقريبا بارونتال ماشي ضروري يكون، يقدر يكون حدا بعضياتهم غوكومبيني وهادو كاملين il correspond à combien؟ un quart يعني كيتشابهوا. يعني ملي يبان لك 4 الارقام بحال عرف لي جين سون انديبوندون. سي كلير. هادو هما لي دو كا فلا لانديبوندونس. وديما في هاد جوج هادي ولا هادي كتحقق لينا لا تروازيام لوا دو مانديل، كتحقق اي فيريفي. غتقول لي علاش؟ حيت لا تروازيام لوا دو مانديل اش كتقول؟ لا ségrégation هي لا séparation indépendante des allèles. واش كيبان لكم هنايا؟ كيبان لكم لو تيرم ديال indépendante عندها علاقه بلي جين انديبوندون، يعني كيتفرقوا بواحد الوتيره عشوائيه. سي كلير. هنا نزيدو واحد الحاجه اخرى، يقدر يقول لك شنو هو الفينومين كي ابوتي على لاباريسيون ديال لي غوكومبيني. كون هنايا كيبان لنا غوكومبيني وهنا كيبان لنا غوكومبيني. هاد لي غوكومبيني كيفاش كيبانوا؟ ديو او واحد الفينومين كيتسمى اش لو براساج، وديجا شارحو في لي فيديو بريسيدونت، انتر كروموزوميك. لو براساج انتر كروموزوميك، انتر عقل على اللي كيطرا او كور دو l'anaphase 1. Les informations الله يرحم الوالدين عقلوا عليهم.